8 مارس حنا يمنا كلها 8 مارس حتى نفتخروا بنفوسنا باننا امهات ونساء، ماشي بالضبط 8 مارس، العام كله عندنا حنا 8 مارس، وبالخصوص نهار دخلت لهاد المؤسسه ولات حياتي عندي كلها 8 مارس، كلها انفتاحات، كلها تفاؤل، ما بقاش عندي هذاك التشاؤم. المؤسسه الدار البلاش واه بدلت لي شحال من حاجه الصراحه، ما نكذبوش على الله، وتنشكرهم بزاف بزاف بزاف، وتنشكر بالخصوص مها المادي. بالنسبه لي 8 مارس هو حقوق المراه العالمي، ولكن تنظن بانه واحد النسبه قليله ديال النساء اللي هي شدت حقوقها، والاكثريه ديال النساء ما شدتش الحقوق ديالها، لان حقوق كثيره بزاف كاينه عند النساء، منهم النساء الارامل كتكون عندها الصنعه وتيكون عندها بزاف د الحوايج، ولكن ظروف صحيه بالنسبه ما بقى الشوف تيكون عندها ناقص، بالنسبه امراض اللي هي كتمنعها بان تمارس هذوك الاعمال اللي خصها تمارس باش تعاون راسها، حتى هي كيخصها واحد الحقوق اللي تعطى لها، بانه تشوف فيها البلاد ديالها بواحد عين الرحمه، بان تعطيها حتى وهي واحد الحقوق اللي هي تستاهلهم، واحد شويه باش تعيش واحد العيش الكريم. لا ما يمكن لهاش بان تدوز واحد الفتره من حياتها وهي تتناضل وهي كتربي وهي تدير وتجي حتى الاخر ملي كتكبر وتمرض وتسالي وخصها تعاود ثاني تخدم من جديد، ما يمكنش لان صحتها ما كتسمح ليهاش. لهذا خصها واحد شويه الحقوق، ما تنطلبوش حنا كثير، هي واحد شويه باش تعيش حتى هي بكرامتها، واحد شويه اللي بقى ليها في العمر ديالها. اللي تبدل فيا ملي دخلت المؤسسه، انا دخلت ما كنتش نعرف المؤسسه، تعرفت عليها بواحد على طريق واحد الصديقه، وجيت انا غير هكاك ما عارفاش انا كاع سميتو ديال المؤسسه شنو هو سميتو ديالها كيف غاديه وكيف سميتو، ولكن بعد ملي انخرطت في المؤسسه بقيت نعرف شويه بشويه الورشات، بزاف د الحوايج عرفت فيها، لانني انا عمرني ما كنت كنحلم بانني انا نكون نمثل المسرح ونطلع فوق خشبات المسرح وندير بزاف د الحوايج، ولا ندير الموسيقى ولا ندير الحضره ولا ندير التصوير ولا ندير بزاف الغرافيزم ولا بزاف د الحوايج اللي درتهم اللي ما كانش كاع حتى في الخيال ديالي كنت نحلم بهم، والحمد لله دوزتهم في المؤسسه وحققتهم. والمؤسسه عطاتني واحد الثقه في النفس اللي هي بزاف، واحد الحريه، كنحس بواحد الحريه اكثر، لانني كنت مخنوقه الدار والحيوط والولاد، هذا الشيء اللي كان عندي انا، ما كنتش عارفه في الحياه الخارجيه اش فيها نهائيا، ما عارفاش، ولكن من بعد تفرج الله يرحمه وداك الشيء وخرجت وشفت بزاف ديال الحوايج، وعلمتني المؤسسه بزاف ديال الحوايج. 8 مارس بالنسبه لي كتعني لي بزاف، بعدا من بين هاد الشيء اللي كتعني لي 8 مارس هو ان الناس بدا العالم كله ولا تيعرف المراه، المساواه ديالها والنضالات ديالها، وبداو الناس شويه كتصنتوا لمشاكلها، شويه انا بدا تيجيني شويه الحق اللي عطاونا، مازال ما كملوا لنا الحقوق ديالنا. بالنسبه ليا انه باقي المشاكل كتعاني مع الزوج ديالك، مازال ما عطينكش الحق ديالك مزيان معاه، تمشي كاع معاه تمشي تهضري وتمشي تكلمي، ما تحسي براسك بانه راه ما عطينكش داك الحق اللي بغيتي، مازال ما كاينش. وبالنسبه للخدمه انا كنت خدامه وكنت كنعاني وكندير باش نوصل لديك الخدمه ديالي، ونهار طلبت حقي وليت في مشاكل اخرى، خرجت كاع خرجوني من الخدمه. علاش؟ لانه طلبت شيء من الحقوق ديالنا اللي حنا خصو يكون عندنا. بزاف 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 خرجتني من شحال من حاجات كنت نعاني منهم هذاك الشيء ديال الخدمه، وليت كنلقى راحتي فيها بزاف، والله العظيم لو كنت نلقى راحتي بزاف انا في دار بلاش، شفت فيها حاجات وتعرفت مع ناس وليت مندمجه مع عيالات، تنشوف شنو مشاكلهم، تنولي نلقى الحمد لله انا مشكلي ما تيسوى والو قدامهم، وبزاف د الحاجات وتنشطوا فيها
انا بعدا تنكون جايه لدار بلاج بحال ما عرفت فين غاديه، انا كنعرف راسي كنجي كاع مقلقه وكنمشي من هنا فرحانه الحمد لله. شكرا عليك. 8 مارس اليوم العالمي للمرأة، ياك؟ يوم عالمي للمرأة. وفي الحق أعطى المرأة الكثير، واخا ماشي للدرجة اللي تطمح لها توصل لها المرأة، ولكن تقريبا واحد 50% ولا 60% راه حققت. شحال المرأة حاضرة في الصحة، في التعليم، في البرلمان، في التمثيل، يعني في جميع، في الصحافة الإعلامية، في كل شيء المرأة حاضرة فيه كل شيء المرأة، ولكن باقي ما خداتش حقها كما ينبغي. تنطلب المساواة بين الرجل والمرأة، باقي ما لحقناش للدرجة اللي بغينا، واخا كاع هذا الشيء، ولكن باقي ما لحقناش للدرجة اللي بغينا. باقي المرأة تتعنف، باقي المرأة تتعاني من مشاكل مع الزوج ديالها في البيت. كاين بعض الازواج الله يهديهم. مؤسسة دار بلاج الكثير يا بنيتي، جهد ما نقول لك وجهد ما نوصف لك، الكثير الكثير الكثير. ربما ارتحيت نفسيا اولا بالدرجه الاولى على حقيقه هذه المؤسسه كنت فيها انا وولدي وبنتي، كنا مجموعين في هذه المؤسسه، وهما بحكم الدراسه كلها فين داتو الوقت، ولكن انا بقيت مستمره، وبالخصوص نهار الاثنين ونهار الخميس. هاد الورشات اللي عندي الاثنين والخميس ما نقولكش اش غيروا في حياتي لواحد الدرجه ما تصورلكش. تنجي تنمشي مرتاحه، بحال كنت مريضه وتنجي لهنا وتنرتاح. شفنا شخصيات، شفنا ناس، تعلمنا، تأدبنا، شفنا ناس شفنا شخصيات كبار. بالنسبه لي انايا كيف 8 مارس ذاك العام، كيف 8 مارس هذا العام لقاتني كنعاني وباقي تنكافح، حتى ولو انهم حقروني حيت مرة، حقروني بزاف. اش تكون مرأة اش غادي دير كاع شنو في جهدها. بغيتهم يحيدوا ديك كلمات راهي مرأة، راهي جالسة في الدار. خصها تحيد هذيك جالسة في الدار، لأن المرأة إلا جالسة في الدار كتخدم النهار كله، كتقيل تخدم النهار كله وتتسنى من الراجل يقول شكرا. الحمد لله عندي أنا راجل متفاهم، ولكن أحيانا اش ديري تضلي جالسة في الدار، أحيانا تتقال للمرأة. مؤسسات تاع دار بلاج بزاف بزاف، انا داخله لها دروك 14 سنه هادي، من الامهات الاوائل في الورشات. كان عندنا ورشه وحده دوكا تبارك الله، راه ورشات تارزو تنعلموا بعضياتنا، وهي طرح لنا لما دي. شكرا لها من هذا المنبر وتحيه لها، المراه المناضله الكبيره في حياتنا. طرحات بانه غادي نديرو، حيت شافت العيالات كل وحده من غالقه على نفسها، وكل وحده عندها همومها، تنبداو نعاودوا لبعضنا. فطرحات عندنا باش دارت لنا ورشه تاع ورشه قصريه فش القلب. كل مرة كتعاود اللي طاح على بالها وتتفش قلبها وتتقول همومها وتقول اللي بغات. كاينه اللي كتضحك، كاينه الحاجه اللي كتبكيك. المهم تنمسحوا دموعنا، كنضحكوا، المهم تنخرجوا مرتاحين، كنغسلوا كاع الهموم ديالنا وكنخرجوا من هذيك الحجره مرتاحين، ولكن كلهم اسرارنا كيبقاو داخل الحجره. جات ثاني ورشه اخرى اللي هي دعماتنا وخلاتنا بالنسبه للحياء ضروري غادي يبقى عند المراه. هذاك مساله تاع الدين الاسلامي، ولكن مساله ديك الخجل هذه حشومه، حيت كبرنا في هذه حشومه هذه، لا ما ديرهاش هذه حشومه، هذه ديك كلمه حشومه تتبقى تابعنا في ظهرنا دائما وفي روسنا، بان تتبغي كاع ديري شي حاجه تقولي لا حشومه، حيت كبرتي في طريقه تقليديه وخوك الكبير هو اللي تيحكم وما تخرجيش وما تدخليش، كلشي عندك بميزان، حيت خوك الا جا خاصو يلقاك في الدار. والحمد لله كبرنا وتربينا تربيه حسنه يشكر عليها، ورغم شويه كان صعيب معنا بعض المرات طيحتنا العصا، ولكن الحمد لله كبرنا. وديك حشومه هنا دار بلاج مع المسرح، مع ورشه المسرح، وتنسطر عليها بالاحمر. كنتمنى كل العيالات، والحمد لله لا ما راه دايره لينا انطوغ دوغول. المهم ما نقولكش المسرح الجارفيه وديك الوقفات المسرح، نهار الاول فاش بينا نوقفوا راه ما قدرناش،
ودوزنا ورشات كثيره في دار بلارج، يعني لا تعد ولا تحصى، يعني بزاف بزاف بزاف. منهم اليوغا اللي ما كناش نحلموا نديروها، درناها مده 3 سنوات. درنا الورشه ديال دروكا حنا غندخلوا لها اللي هي ورشه السولفيج. تحيه نسائيه مني لجميع النساء اللي في دار بلارج والمراكشيات والمغربيات ولما لا العالم كاملهم، العيالات اللي في العالم. خصنا نحبكوا، ماشي حيت كاين اليوم العالمي صافي راه شدينا حقوقنا، راه باقي ان شاء الله طريقنا طويله، وباقي بينا نكافحوا وبينا نجتهدوا ان شاء الله تنوصلوا لواحد المستوى كي قلنا المساواه. تيقول لك راه تساوينا مع الرجال، وراه مازال ما مساويينش، لان اللي حط القانون ديال الاسره واللي حط القانون ديال المراه راه راجل. يعني باقي غادي نكافحوا وباقي الطريق طويله ان شاء الله، وباقي غادي نوصلوا للمبتغى ديالنا. والا ما وصلناش حنا دروك راه بنياتنا غادي يخلفونا وغادي يكونوا ان شاء الله في الطريق ديالنا. ونتمنوا باش تكون المراه دائما تتكافح. كافحوا العيالات، كافحوا